توكل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا اليوم المبارك يوم الخميس مر علي الأستاذ محمد الحداد، بلغني أنه قادم من ليستر بالقطار الساعة 5. ذهبت إليه في المحطة وذهبنا سويا إلى مكان شراء هذه السيارة، سيارة إسعاف مجهزة بكل المعدات. هذه السيارة اشتريت لكي تساعد المرضى والجرحى لأهلنا في سوريا الذين يعانون المشاكل هناك، ومعها كثير من المعدات حمل الجرحى والمرضى في الأماكن الصعبة، سماعات، رادياترز هذه للضغط وقياس الضغط، معدات كثيرة، باريلا، سرير لحمل المرضى. هذه يعني معدات في هذا اليوم، يوم الخميس، مجهزة كي تنطلق القافلة إن شاء الله بعد يومين بإذن الله، متجهة إلى الحدود السورية كي تساهم في علاج جراحات الناس هناك وآلامهم. نشكر هذه المؤسسة، مؤسسة UK عربي، مؤسسة خيرية التي تساهم في هذه المعاناة. شكرا. اليوم التاريخ 30/8 مشكى ابو عمرو. ايوه 30/8/2012. السيارة هذه بتوفيق من الله تم دفع 8000 باوند فيها بالمعدات بكل ما لها وجاهزة، ودفعوا ثمنها الحقيقة أهلنا في مصراتة اللي هم عملوا الحملة هذه نتاع جمع التبرعات. واعتقد أن على رأس هذه الحملة الشيخ البشير الفقيه والأخ حسين والدكتور محمد البهلول وبقية الشباب بارك الله فيهم في مصراتة. التقينا معهم في الحقيقة في شهر رمضان المبارك. وتنطلق إن شاء الله السيارة هذه يوم السبت القادم الموافق 1/9 بإذن الله تعالى إلى تركيا بإذن الله تعالى، متجهة إلى أراضي المحررة. وسيلحقنا إن شاء الله في الجزء الثاني من القافلة أبو عمرو اللي كان يتحدث الآن في المرحلة القادمة إن شاء الله. هذه رحلة تجريبية والثانية إن شاء الله تأتي بعدها بإذن الله تعالى. وهؤلاء أحفاد أبو عمرو في الصورة والحمد لله يعني ربي يحفظهم إن شاء الله. بهالبركة إن شاء الله نوصل للهدف المنار، وابنته الكبيرة في السيارة الحمد لله.